غادي نكمل هاد الدكه وانا معكم. نهار السبت بالليل جات عندي البنيه الثالثه الحمد لله رضينا، وانا سعيد الحمد لله بما وهبني الله عز وجل، وهذا من فضل الله. نسأل الله يوفقني لتربية بناتي التربية الحسنة، وأن يكون حجابا لي من النار يوم القيامة. أول حاجة النهار الأول كيبدا من نهار ولات رضينا هو يوم الأحد. يوم الأحد الاثنين الثلاثاء الأربعاء الخميس الجمعة السبت. يوم السبت هو يوم العقيقة ديال اللي كتسمى العقيقة اللي هي السبوع. فهذا النهار هذا قال لك النبي صلى الله عليه وسلم أنهم الدراري الصغار يعق عن الغلام كبشان، وعن البنت الأنثى كبش واحد، ويماط عن المولود الأذى اللي هو الشعر كتحسن ليه، ثم يسمى فهذا النهار هذا كيتسمى. لكن الحفل العقيقة اللي تعرض عليه الناس إلى غير ذلك هذا راه ماشي واجب. حتى العقيقة عند بعض الفقهاء ليست واجبة، ولكن ممكن ديروا في نفس النهار، ممكن ديروا الغد ليه، ممكن ديروا بعد السيمانه، ممكن ديروا. لكن هذا الاسبوع هو هادشي اللي قلنا دابا، وانا كتذبح عليه وتسميه وتحلق ليه الشعر ديالو. هادشي يوم سابعه قال النبي صلى الله عليه وسلم تدير هاد الامور هذه. وهذه العقيقه هذه هي من شكر الله عز وجل. ديك الذبيحه اللي كتذبح ما خاصك تقرز فيها، طعم منها الفقراء وطعم منها المساكين وتشكر بها الله عز وجل. كتذبح باش تشكر الله عز وجل على ما وهبك من نعمه. هاد الامور واضحه. ثم بعض الناس كيلوموني على الاسم، تيقول لك هذا الاسم هذا علاش ما سميتيها اسم امازيغي، علاش ما سميتيها اسم مغربي، علاش ما سميتيها. اوكي، بعض الناس يبدا يسول ما معنى الاسم، ولكن فاش كنسمعوا شي واحد مثلا سميتو عمر ولا سميتو هشام ولا سميتو، ما كنسولوش ما معنى الاسم. علاش؟ لانه ولفناه. فالاصل في الاسماء انها غير معقوله المعنى. الاصل في الاسم فاش كنسميو الاسم ماشي نسميو الاسم نقلبوا على الاسماء اللي حنا في الاصل عندنا في الحياه ديالنا. فاش كنسميو شي اسم ما كنقلبوش على المعنى ديالو، الا كان معروف ولا كان غير معروف تنبداو نعكسوا معاه. الاسماء خاص غير ما يكونش فيها معنى قبيح، ولا تكون اسم ديال مثلا من معرفه بالفسق ديالو والفجور ديالو الى غير ذلك، لان قال لك لكل امرئ من اسمه نصيب. والاسماء للانسان فيها الحريه تامه. انا ما كنقلدش شي واحد في الاسماء، ولا انا بغيت ناخذ الاسماء خصوصا الاناث، كنبغي ناخذ اليوم اسماء جميله واسماء فيها انوثه واسماء فيها رقه، لان كيأثر داكشي على التربيه ديالها وعلى كذا. حاجه اخرى، انا لو كان عندي ولد كنت غادي نسميه محمد، اعظم شخصيه في الكون. لو كان عندي اسم ما كاينش شي واحد غيقتدي به ولدي كما يقتدي بمحمد صلى الله عليه وسلم. انا قلت لو كان عندي ولد نسميه محمد، لو كانت عندي بنت غادي نسميها رودينا. وهذا الاسم هذا اسم جميل وما فيه حتى شي مشكل. والمصيبه الناس اللي كينتقدوا هذا الاسم هذا، واحد كاتب ويقلد العرب الجاهليين ويقلد الاعراب اللي اغتصبوا جداتنا واحتلوا ارضنا. هو كيفكر ان الاسلام المسلمين لما جاوا محتلين. والمصيبه سميتو محمد وكنيتو وعبد، يلا احمد وعبد، سميتو العرب وكنيتو العرب. وجات وحده كتقلد وحده معاه في التعليقات سميتها هدى، وكتقول ليه ايوا قال ابن خلدون الانسان مهووس بتقليد المنتصر والغريب. فين هما العرب؟ فين المنتصر العرب دابا الا هاد الهضره ديال ابن خلدون تنطبق عليه لو كتبت سيليا ولا شي حاجه ديال سيليا، ما عرفتش امازيغيه ولا رومانيه ولا ما عرفتش. لو قلت جاك ولا درت جيفيري ولا درت ابستون ولا درت شي حاجه سميت هادو، ديك الساعه نتسمى انا مولوع بالغالب، لان هادو هما اللي غالبين. اما العرب ساك دابا ما لهم الا الله. اش داروا دابا العرب؟ بالك عندهم شي قهر، بالك عندهم شي غلبه، بالك عندهم شي حاجه. هذه الاسماء هذه ليست اسماء ايديولوجيه. حنا ما كنسميو على الايديولوجيه ولا على، ما كندخلوش ولادنا لهاد الصراعات هذه. حنا كنسميو اسماء ثابته. هذا الاسم هذا وارد في سيره ابن هشام، في واحد القصيده كاينه مذكوره في سيره ابن هشام لما اراد ابر الحبشي ان يحطم الكعبه. فهذا الفصل هذا في سيره ابن هشام تلقاو هذا الاسم هذا، هو اسم جميل ومعناه جميل. ونتمنى من الله عز وجل ان الناس يكونوا شويه عاقلين ويكون عندهم شويه ديال الوعي وشويه ديال العقل. هذه المساله الاخرى انا الاسم كنتفق فيه مع الزوجه ديالي، ما كنحاولش انني نكون ديكتاتوري ولا. حنا هاد الامور هذه ليست امور يعني نقدروا نديروا عليها مشاكل في الحياه ديالنا. لا، جميع الاسماء ديال بناتي الحمد لله اتفقنا عليهم وعجبوا الزوجه ديالي وعجبوني، اللهم لك الحمد ولك الشكر. مساله اخرى، الناس اللي كيقول لي دير السبوع، انا الا بغيت ندير السبوع ونعرض على الناس اللي كنعرف، غير خصني نقيطون من هنا حتى الايمين تانوت. وشوف غير الناس اللي عرضوا عليا في حياتهم، غير الناس اللي عرضوا عليا نرجع عليهم نعرض عليهم، والله ما يكفيني قيطون قد هاد الحياد، ما يكفينيش. غير الناس اللي عرضوا عليا
عاد خلي العائله، عاد خلي الجيران، عاد خلي الناس الاصدقاء ديالي، عاد خلي اللي يقراو معايا، عاد خلي الناس الامن، الناس الاداره اللي كنعرف، ولا الناس ديال الفيسبوك، ولا الناس ديال الانستغرام. كنعرف الالاف المؤلفه ديال البشر. لذلك هاد الامور هذه خاصنا نكونوا تنتفهموا فيها، ما يتقلق الانسان. انا غندير واحد العقيقه بسيطه للاسره ديالي والعائله ديالي، هذا هو المقصود، وباش نفرحوا ونذكروا الله عز وجل وصف. وكنشكركم على التفاهم ديالكم. السلام عليكم.